تنبقى رد البال حيت انا وسط الطريق عامره والناس partout كيخرجوا، بحال دابا هاد الكونغو. دابا شتي عندك شي دعينات، شي تصيفط دير شي دعوه ديال التشهير ولا في يوتيوب. شنو كدير؟ ك désactiver لك في مره، كتقول لك موت، فهمتي؟ والله حتى كتقول لك موت. عرفتي علاش؟ حيت voilà اليوم الاخر في ال vlog ديالنا ديال الجولف 8، جولف 8 GTD، صافي تسمات GTD. غادي ان شاء الله اليوم الاخر شنو غيكون؟ غنجمعوا الطوموبيل غنشوفوها. voilà نمشيو دابا نشوفوا الطوموبيل. OK بالنسبة للسيارة ها هي، غنوريك دابا شنو بقى فيها. voilà بقى فيها ال vessie و les pare-chocs يتجمعوا، attache remorque déjà صافي ركبات، بقى لنا عاوتاني ال volant. نجمعوا l'intérieur كامل. حاجة وحده تركبنا ال volant كلشي، وال client قال لك اسيدي ديك GTD اللي كنا رجعنا ليه من هادي GTD اللي كنا رجعنا ليه، قال لي حيدها دير لي ال R-Line عجباتني واخا هي pack GTD. حاجة وحده اللي غنديرو، هو ان هاد ال R-Line هادي نركبوا ليها شي sticker ما تبانش مازال، en attendant يجي اللوغو ديال GTD. donc الطوموبيل تقريبا سالات بواحد 99%، باقا فيها شحال 1%، ونشوفوا ال résultat final les tests المسائل. يلا خليك معنا وما تقطعش. شوفوا الجولف 8 ديالنا واش واجد، ولكن فين؟ واش في طونجي كودين؟ لا، طونجي كودين ها هي تبان لك صفرا من بعيد، ها البلاكه ديالها طونجي كودين مورانا. وكحنا نمشيو نشوفوا الطوموبيل. شوف اول حاجة بالمناسبة الناس اللي ما عارفيناش فين حنا جينا بالضبط في البرانس 2 شارع الصنوبر، وبالضبط فين العقبة ديال امانديس. علاش امانديس؟ الا معروفة بزاف في هاد الشارع هذا، وهاد العقبة هذه الطلعة ما كاينش شي واحد ما سخفش فيها منهم طنجي كودين. يعني تقول لي اخويا انت راه مولف كيفاش سخفاتك؟ لا اخويا كنطلع انا بالطوموبيل، نمشيو نجيبو الطوموبيل ديالنا. مرة كنقول طوموبيل مرة طوموبيل، يعني الدارجة اخويا عزكم الله الخوت. نمشيو نشوفو الطوموبيل واش واجدة. شنو زعما واجدة؟ غيكون les élargisseurs؟ لا. غيكون ال rabaissement؟ لا. ركبنا les rabaissements اللي عطا الله عطاه. غنوريك ال résultat ديالهم باش تعرف فين نمشي نجيبها. خليك معايا. voilà كان خصني نشوف الطوموبيل واش واجدة. ها هي الطوموبيل واجدة، غتبان لك فين واجدة في lavage. من بعد ما طولات معنا الطوموبيل شبعات خبره، واغلب الاحيان هادشي اللي كنديرو اغلب الاوقات طول عندنا الطوموبيل بزاف كنجيبوها lavage spécial تغسل باش تبان في التصوير مزيانه وباش ال client يديها ويمشي ناشط. surtout الطوموبيلات اللي عندنا فيهم الوقت، مازال الطوموبيل كدوز نهار راه ما نقدروش نديرو معاك هاد l'option هادي. الطوموبيل رجعت نقية اللهم بارك، lavage spécial على حساب طونجي كودين هانيه، كاين حتى مشكل. تستاهل كل خير، تستاهل انت اللي كتفرج تشوفها نقية، وتستاهل انت مولاها حتى انت الا كنتي كتفرج او الا ما شفتيش كاع ال vlog تستاهل اخويا. يلا نمشيو نشوفوا ان شاء الله النتيجة النهائية ديالنا. يلا قلنا نركبوا البلايكه ديالنا. هو بان لي واحد ال plan من مور داك papier colle اللي درنا. هات جيب شوية Jupiter، ماشي Jupiter، ومسح به هذوك باش نيطوايو الطوموبيل مزيان. كنت غنصور لك résultat final هنايا، ولكن عندنا les travaux هنا في حدا الكراج، كاينين les travaux. alors الصوت يبرزطك بزاف فاش كنهضر. نحاول ناخذ شي espace مزيان اللي كيليق بيك انت وبالطوموبيل ونصوروها ان شاء الله. فامسح ب Jupiter وصافي حيد البلايك. يلا نمشيو نحولو نشوفو. ما تنساش تحيد هاد السكوتش ديال pare-brise راه باقي حتى هو، ونيطوايي ب Jupiter حتى هو. هذا الطوموبيل مزيانه، كاين حتى réclamation ما كاين حتى حاجة. ناخذو نيطوايو ونمشيو ناخذو شي espace مزيان ونصورو فيه ان شاء الله. تبريبارا الطوموبيل للاشارة فقط، حنا خدامين في الايبيزا وفي السي ال ا. شنو عندنا؟ جولف 8.5، عندنا كورولا، وعندنا واحد ال CLA لداخل. مرجان اي مدينة مشيتي ليها غيقهروك. شكون هما؟ chocs diffuseur وكلشي. سلامتنا وصلنا la zone ديال التصوير، مشينا من حدا المحل. صراحة مشينا بزاف البلايص زوينين و calme وفيهم ضليله واخا الشموشات. هانيه جينا لل parking اللي معروف في كل مدينة، مستر بين مستر bricolage في كل مدينة كاين هاد ال parking. مرجان اي مدينة مشيتي ليها غيقهروك. شكون هما؟ حتى انت غيقهروك السعايه. الله يحسن العوان اخويا الجميع، كيديروا على الخدمة ديالهم حتى هما كيضربوا تماره. يلا نصوروا الطوموبيل على برا، نهضروا على les options حاجة بحاجه، ليستيو، ونمشيو نديرو ال test ديالنا في الطريق ونكتشفوا شي حوايج جدادين في الطريق. واش الطوموبيل تفراني ما تفرانيش، واش تضرب شي واحد ما تضربوش، تقرا لي ما تقراهمش، واش تحشمنا، راه كلشي غيدوز بلا ماكياج. ومحمد طلق راه الشمس اصاحبي، ترى قهراتنا الشمس، باقي مقاتل مع ال double face. ما عندكش الضفار واقيلا وين؟ حرارة المعلم الصيف. واو نتقابل مع هاد الشمس الصراحة مع التصوير نيشان. الله على الريح خفاف شوية عاد نقدر نصور. نحاول نختار لقطات البلايص، نختار الوقيتات اللي ما فيهمش الريح ما يديرونجيش في الصوت. نقداتنا البلاكه كطيح قدام اللور ركب. نقداتنا البلاكه صاحبي كيركبها مع الشمس، داك ال double face كضربو الحرارة كيطيح. على وقت الكويلفا درنا ليها كلشي بحال واحد السكوده، درنا فيها بزاف les systèmes على aide à la conduite. شنو هما les systèmes اللي درنا فيها؟ تفكرت واحد الحاجة صراحة، خليك تفكرت واحد الورقة كنت جبتها معايا باش ما ننساش، واحد la liste ماشي مشكل. جات اول حاجة درناها اللي نهضروا عليها هما على برا، درنا ليها l'installation ديال les rétroviseurs rabattables. بغيت نسد الساروت بديال الكوبرا ديالي. les rétroviseurs كانوا فيها manuel كما شفتي معنا في الاول، دابا les rétroviseurs rabattables clic واحد كيتجمعوا، ومن طبيعة الحال clic واحد كيتفتحوا. OK، وتقدر اجي معايا تقدر تجمعهم من ال bouton هنا في ال garniture. كان عندي bouton عادي، غنوريك ال bouton اللي كان فيها. هاد ال vlogger شوية مختلف على طريقه التصوير على اللي مولف معنا في انستغرام. ال bouton اللي كان فيه هو هذا عادي. ال bouton اللي انستالينا راه فيه بلاصة الجميع باش تقدر تجمع les rétroviseurs من هنا، ولكن خص يكون شاعل ال contact ضروري. شوف هاد فين position التجميع، هاي voilà يبان لك les rétroviseurs تجمعو. voilà انستالينا ليها l'angle mort كما كتشوف، راه كيجي هنا في les rétroviseurs او ال détecteur ديال l'angle mort، النقطة العمياء. OK، وبالنسبة لداخل انستالينا ليها اول حاجة ال pare-brise على قبل l'emplacement ال pare-brise، وانستالينا ليها نعم السيدي شنو يا اخر، انستالينا ليها الكاميرا ديال ال lane assist. حاجة وحده، واحد la remarque، هذا ال cache في ال noir، واخا حنا عندنا امكانية نجيبوه في ال gris بحال اللون ديال الطوموبيل، ولكن علاش حبس المكان، ولكن علاش ما جبناش في ال gris؟ هذا هو السؤال المطروح. دابا انت هنا راه خصك تفكر معايا كنتي كودينا تفهم بالزربه علاش ما جبناش ليه هذا ال cache هذا في ال gris. انستالينا ليه la caméra dashcam، الا شفتي معنا في الاول الكاميرا dashcam اللي كانت عنده كانت راكبه بواحد الطريقة شوية عشوائية. الكاميرا ديالنا باش راكبه ب l'OBD، شي خيط l'OBD، fiche l'OBD. OK، هاد ال fiche l'OBD هو اللي كيدي l'information الكاميرا، mode parking، ال batterie، شحال فيه ال voltage، كياخذوا من fiche ديال ال diagnostic. هذا هو التركيبة ديالو هنا في بلاصة fiche ديال ال diagnostic، وداكشي دايز مزيان. وبالنسبة لداخل بدلنا ال bouton، بدلنا ال volant complet ماشي على ال bouton. غنعطيك عاوتاني حاجة اخرى، واحد l'astuce. هذا المهم كما قلت لك قبل الار ال client اختار يدير هذه. المهم الناس اللي شافوا ال détail راه عرفونا علاش كنهضروا. الكودين، شنو نقول لك، هذا ال vue هذا ما كانش حتى هو تزاد. ندير واحد المقارنة هنايا. الا اختارينا الموني ديال ال aide à la conduite، بلاتي الا اختارنا منيو ديال ال aide à la conduite في الاول كيفاش كان فيها؟ راه كان فيها régulateur de vitesse و limiteur de vitesse. دابا راه تزادت عندك هنا lane assist، تزادت عنده هنايا side assist. هذه ملي كتكون خارج من stationnement الطوموبيل كتفراني راسها باش الا كان شي واحد دايز. Front assist، freinage d'urgence الا وقف لك شي واحد على غفلة، هادو ما كانوش. ولا درنا واحد ال comparaison هنايا عاوتاني في ال système ديال ال aide à la conduite في l'écran، غيبان لك في الجنب l'écran ديالها كيفاش كان الفوق، غيبان لك الفرق بين دابا قبل وبعد. قبل كان عندي détecteur de fatigue كما قلت لك كنحافظوا على ال détecteur de fatigue. دابا تزاد ال lane assist، تقدر من هنا تدخل لل réglage تاع ال lane assist، activer ال vibration. في راسك قبيلة انا كنت كنسوق ما اكتيفيش ال vibration تفيبري. OK، يعني قبل فاش كنت كندير les tests اللي درتي هذا front assist، واش بغيتي تفراني على غفلة، تفراني من بعيد، نديرو حنا moyen. OK. هذا Distronic، régulateur de vitesse adaptatif. عندك هذا l'angle mort، كتحكم هذا في l'intensité تاع البولات ديالو، واش بغيتي يكونوا يضويو مجهدين ولا شويه. OK، صافي، هنا les systèmes كاملين ديال IQ Drive كاملين تانستالاو، اللهم بارك. فرق كبيره، فرق كبيرة في الشوفه. شنو ناقصه هنا؟ قيد قيد باش دير ليا في commentaire شنو الحوايج اللي باقيين نزيدوهم. حاجة l'astuce اللي كنت بغيت نقول لك، بدلنا ال volant ولكن الشوفاج راه ما خدام. شوف نفس الوقت ما طلع حتى des fois ال chauffage واخا شاعله ما خداماش. هادي قيدها عندك، قيدها وعقل عليها، ان شاء الله حتى هي جاية في الطريق. خوتي، كنظن هنا ليستيت كلشي، ما نسيت حتى شي حاجه، وبقى لي نمشي نشد الطريق ونتيستيو الطوموبيل، les systèmes aide à la conduite واش خدامين correct، واش كتفراني راسها، واش كتشد الطريق راسها، travel assist، side assist واش كديتيكت الناس ملي كيدخلوا l'angle mort. واحد القضية فكرت فيها دابا في بالي، SOS، غتشوفها معايا ندير لها test ديالها. الى هنا انتهت رحلتنا، يلا نتلاقاو في الطريق. شي 4 سنين ما تشوفناش. شي 4 سنين خدمت لك شي حاجه؟ كنت في طنجة خدام، كنت جيت عندك واحد ال Ford Focus شحال هادي. وقيلا في شي لا فتحت واقيلا 2021، 2020 واقيلا ولا 21. بحال هكذاك. صراحه. انت في طنجة ياك؟ اه، كاين في طنجة ديما كما ديما. خديت واحد Tiguan كارم. اييه. ياك، بغيت ندير لها PPF، كديرو انت؟ ال PPF واش الطوموبيل complet ياك؟ فكرت نديرو عليه الاشارة في الطريق مادام غادي نتيستيو غاديين. بعض المرات كيهضر معايا بنادم، كنقول له صيفط لي message، نصيفط لك la localisation فين حنايا بالضبط. شنو كيوقع؟ بلاتي نقلب الكاميرا. شنو كيوقع؟ اللي كيوقع هو انني كيصيفط لي message في localisation، وانا حيت قطعت مع l'appel، دخلت double appel، هضرت وجاني client المحل، بديت نهضر معاه، صافي كنساه بيني وبينك. وكيقدر كيقول لك واه صيفط لك وبقيت كنتسنى. صراحة هو من حقه، ولكن انا بعض المرات من حقي، من حقنا بجوج. المهم هو ما كيعاوش. voilà، على بركة الله، ما بقى لنا غنتيستيو الطوموبيل، نشوفو كاع les systèmes اللي انستالينا كاملين. les systèmes aide à la conduite هما اللي كيتشافوا في الطريق. واخا صراحة حسيت براسي بحال طولت عليك هذا الفيديو، ولكن ما كاينش اشكال. المهم هو l'objectif شنو هو؟ هو انني نعيشك كيفاش كيدوزو عندنا نهار او يومين او 3 ايام او خدمة ديال système aide à la conduite. يعني انا راه كنخرجوا طوموبيل ال client، كتقدر تقدر على حساب les tests كتقدر تخرج باش تشوف داكشي واش خدام، باش تصور، وهادشي كامل عادي. client ديالنا كيكون في راسهم، والثقة الحمد لله راه كبيرة بيناتنا. يلا ناخذ شي trajet مزيان اللي كتشوف دابا. شوف قدام طريق الرباط، شوف قدام طريق الرباط الفيروجات وكذا، كاين شوية الزحام. غناخذ espace اللي مزيان ان شاء الله ونصور لك. يلا على بركة الله، نتيستيو Distronic، لونسيو. OK، المسافة نديرو ابعد مسافة باش خلينا متيسع. كيبان شوية في القدام ياك؟ تنبقى رد البال حيت انا وسط الطريق عامرة الناس partout كيخرجوا. بحال دابا هاد ال Kangoo دابا شتي دابا تلفات الطوموبيل حيت فرانات مع اللي قدامها. OK، دابا تبقى شاده العبار على هاد ال transport اللي قدامي، وندير لها travel assist activé باش يبانو الناس الطوموبيلات اللي في الجناب ويبان لنا. خصنا دابا شي espace طويل شوية اللي نقدروا او قال لك ACC opérationnel. رجلين ما كنكسيري ما والو، شاد العبار ديالها. الا بغيتي وسط المدينة تقدر دير اقرب مسافة هكا. عندك اختي راه حنا كنتيستيو، عندك راه طوموبيل client اختي، هاي كانت داخله وخرجت، بانت في الطابلو. دابا قرات les lignes، راه قلت لك la vitesse travel assist ملي كتخدموا les lignes كيتقراو من اي vitesse، ماشي ضروري 60. ال lane assist ابتداء من 60. هنا لا، هنا travel assist كتقرا les lignes، ال volant كتحكم فيه الراس هادشي، وكتقول لك reprends le contrôle ساعة ساعة باش تعرفك راك نتايا كاين ماشي. OK، ACC opérationnel. عقلت على هنا كانت داك ال logo ال R. client عجبو ال design ديال هاد البلايص مع هاد ال gris، قال لي ركب لي اللوغو، رجعو ودير لي هاد sticker في ال noir باش يضرك R-Line، حيت هي ماشي R-Line، هي pack GTD. شنو بقى في هاد الطوموبيل في نظرك؟ غنخليك انت تقول لي في commentaire شنو بقى انا نركبو، حيت كاين بزاف د الحوايج اخرين جايين. نقلب الكاميرا عندي، شوف عاد كاين بزاف د الحوايج اخرين جايين في الطريق في نفس الجولف اللي جاتنا من مراكش، ولكن خليك تكتب لي في commentaire واش تقدر تجيب شي حاجة شنو نقدروا نزيدو فيها. Voilà خصنا نديرو ال signal حيت قدامنا راه ال assist باش تعرف، ولا ال travel assist ولا كاع les systèmes aide à la conduite راه مديورين للطريق طويلة، راه ما مديورينش للمدينة. انا فاش كنبغي نتيستيو علاش كنتمحنوا، فاش كنبغي نتيستيو كنحاولوا كنجيو بلايص عامرين وبلايص فهمتي. ديرو travel assist لونسيوه une fois تقرا لي لينا نطلقوا ال volant، كاين vitesse نطلعوها ل 60. OK هاي قرات لي لين شي راه مرة نشد لك حتى l'angle mort، انت شوفوا نقربك من الصورة. هذا باش شي واحد يضوبلنا باش نشدو حتى l'angle mort. بانت لك la pédale، بانت لك بوحدها واخا عطيها انا 60 ما تبقى محترمه، تبقى محترمه ديك 60 ما عمر تفوتها. واخا اللي قدامي اللي كان غادي بقل حتى l'angle mort كيشعل، puisque هذا اللي قدامي عيدوبل اللي مورايا عيدوبل. نفس الشيء نشوفو جهة اليمين شي حيت يدوبلني شي واحد، ولا بار ديما راه واخد على اللي قدامي ما عمر ما تفوتو. واحد ال test اللي بغيت ندير صراحة الله ولكن صعيب، خصو شوية، خصو l'autoroute. Test ديال ال emergency assist، يعني ملي ما كتقيش شنو كيقول ليه ال volant، داك فاش كطلع لك ديك la signature الحمراء كتقول لك قيس ال volant، الا ما قصتيش الطوموبيل كتفراني راسها، كتبقى تفراني بعدا في الاول كتافيرتي ززت باش تفيقك الا داك النعاس. الا ما شديتيش ال volant كتبدا تفراني وكتبدا تشعل الضو ربعه وكتبدا تصوني طيط طيط، ومن مورا كدوز l'appel d'urgence، كدوز l'appel d'urgence les SOS اللي كتكون قلنا كتبقى l'appel d'urgence كدوز للبوليس من هاد ال bouton هادي ما فيهاش. ما عرفتش دابا كيتعامل الطوموبيل مع هاد ال plan وهي ما فيهاش صراحة. لو صعيب خص الصراحة يخدم lane assist واحد المدة طويلة وتعطيك تشد ال volant ما تقيسوش. عاد نجربوا هاد ال plan هذا، واخا نقدروا نبلبلوها في الا جربنا وسط المدينة نقدروا نبلبلوها شوية. نحاول هنا نجربو. كتفراني الراس الطوموبيل في راسك كتخرج ليها واحد الغفلة راه قدامي. دابا غتكون ال contrôle ما نقيسهاش، خصني نبقى راد البال حيت انا وسط الطريق عامرة والناس partout كيخرجوا بحال دابا هاد الكونغو دابا شتي. هاد شنو كدير؟ كديزاكتيفي لك في مرة كتقول لك موت، فهمتي؟ والله حتى كتقول لك موت. عرفتي علاش؟ حيت ما فيهاش اصاحبي ال système ديال les SOS، ما فيهاش، ما يمكنش دير داك l'option. خصنا هاد ال système ديال SOS نجربو لك في شي غولف اللي فيها، ولكن ما عمر فكرنا في التركيب ديالو، ما عمر فكرنا فيه صراحة. هذه الفرصة والمناسبة. هاني تبان معنا محمد ياك؟ هاني تبان. عندك شي دعينات شي تصيفط دير شي دعوه ديال التشهير ولا في يوتيوب؟ شهدوا عليه. هاني تبان، قولها بجد يسمعوك. هاني محمد هو ال manager ديالنا، هو ال directeur général ديال طنجي كودي، واحد من les techniciens اللي كيدير خدمة كبيرة تبارك الله. شنو هي خدمة؟ كلشي polyvalent، اي حاجة، تصوير. اغلبية les vidéos اللي كتشوف فاش ما كنكونش شاد السيلفي راه هو اللي كيصورني. طلعت شي حاجة عيانه كتبان لي يقول لي داك خونا خصك تصيفطو، فين تصيفطو يمشي يحج، صيفطو للعمرة. شوف بالنسبة لقضيه قلنا SOS، شي نهار غنجربها معاك في شي غولف 8 ولا شي طوموبيل اللي فيها تشوف معايا الفرق. دابا حتى الكوبرا عندي راه نفس المنظر، راه ماشي حيت الطوموبيل client، نفس المنظر. كوبرا اللي جاب الله بدات كتصوني ما شديتيش، كي désactiva automatiquement. علاش هو كي désactiva؟ باش يمشي يدوز ل SOS. و puisque الطوموبيل ماشي équipée ب système SOS، واخا كيبغي يدوز ما كيلقى لا appel d'urgence، لا freinage، لا كلاكسون، لا والو. هادشي ماشي équipé به. ونقدروا نفكروا في هذا المنظور ون proposer يو على ال client. مع باش تعرف هذا ال vlog راه كنحاول ندوز لك كلشي، ما نافقكش، ما نقولش لك راه فيها وغنخليك، غنحاول ندوز لك كلشي. كنظن شنو بالك محمد؟ سالينا ال vlog، قلنا كلشي، شي حاجة نسيناها؟ برا باقي صورنا قبيلة، صورنا راه صورنا وش هضرنا على ال pièces، هضرنا على ركبنا ودرنا ال test، ما بقى والو ياك؟ يلا دوز حيد راك مقيد. نتلاقاو في vlog اخر ان شاء الله. ال vlog الجاي اللي غيكون على les actifs Centaure. نعلمك من هنا شنو غيكون فيه، الله اعلم، خليك تكتشف معنا. وما تنساش خلي شي commentaire، شي كلمة مزيانه، like و abonner، خلي شي abonné، حيت كاين بزاف ديال التمار على هذا ال contenu هذا، لا في التصوير لا في ال détail لا في الوقت. الا بغيتي ن partager معاك المعلومات ونزيد قد ما بان لي ال résultat وقال قد ما بان لي التفاعل ديالكم، غالبا غنغرق في حوايج اخرين بحال ال coding، بحال l'installation، بحال les références ديال les pièces، بحال les liens اللي تقدر تشري منهم pièces. ولكن هذا الشيء خص تكون résultat من عندكم، الا ما بانش لي résultat نقدر نحبس كلشي. يلا دوز حيد راك مقيد كتغوت.